ضمن فعاليات شهر فلسطين تأتيكم حلقة جديدة من بودكاست سردية عز، وضيفتي اليوم متعددة الألقاب والمهام. سارة قصير باختصار، أنت فنانة، بس إذا بدنا نفصل أكثر أنت ممثلة، حكواتية، مخرجة وأستاذة جامعية، وبكل هذه المهن ساهمت بنسج سردية العز. هل أنت أدخلتي غزة و7 أكتوبر إلى كل ذلك، أم غزة فرضت نفسها على كل ما تقومين به؟ لا غزة ولا أنا. اللي خلاني أكون هالقد أنا مندمجة مع القضية الفلسطينية إنه نحن من جنوب لبنان. نحن ربينا من نحن وصغار إنه فلسطين ما في بيناتنا حدود. جدي كان يطلع على أراضي فلسطينية يشتغل يتاجر يرجع. أبائنا أهلنا فايتين على فلسطين وراجعين، لأنه ما بيوم من الأيام كان في بيناتنا هيدي الحدود. كنا نشم هوا حيفا ويافا من بحر الناقورة، وكنا يوصلنا كتير من بردقان يافا وناكله. فمشان هيك ما كنا بحاجة لقضية 7 أكتوبر لحتى نفوت. من الأصل غزة وفلسطين على كتافنا وبقلوبنا. حلو كتير. تقولين قصة العدل مسرحية وقصة سلام مسرحية، وإلى فلسطين طريق واحد يمر فقط من فوهة البندقية. طبعاً هالقد طبعاً. لكن ابن الجنوب أكيد مع محبتنا واحترامنا لكل تضحيات الناس، بس ابن الجنوب اللي بيشهد الاحتلال الإسرائيلي واللي بيشهد التحرير الأول واللي بيشهد حرب تموز بيعرف تماماً شو يعني حرية وكرامة، وبيعرف تماماً شو يعني بندقية. بس أنا كمان هون بدي ضوي على نقطة مهمة. بندقيتي أنا اليوم مختلفة، إلها أثر كتير كبير، وخاصة بهيدي المعركة. بندقيتي هي الحكاية والفن. وأنا كنت عم قلك إنه سردية عز حبيت كتير إنه استعملتوها، لأن بالعادة نحن ما بنستعمل هيدي العبارة أو الأدبياتنا المصطلحات كلمة سرد وسردية. بنروح أكتر. سارة، يمكن 7 أكتوبر بما أنه الحرب كانت دموية، أبشع حرب ممكن نقدر نشوفها، هلأ منه غريب على العدو الإسرائيلي، فكانت الحرب هي حرب بالميدان. بس 7 أكتوبر أثبت أنه الحرب هي حروب سرديات، والمرة الأولى التي يكون لدينا اليد الطولة في سرد سرديتنا وفي إيصال هذه السردية في معركة الPR، معركة العلاقات العامة، كانت بعد 7 أكتوبر. يمكن كرمال هيك ما تقومين به ارتدى أهمية أكثر من أي وقت مضى، فيا ريت خبرينا. ولا ننجح بسرديتنا يعني نحن عنا سرد، يعني عنا حكاية، يعني عنا حكواتي، مش بس بالشكل اللي أنا بأديه. الحكاية هي بالفيلم وبالمسرح وبالسوشيال ميديا، بأي شيء أنت بدك تقدمه بمجالات الإعلام والفنون، حتى بالأزياء. يعني أحدى الأشياء اللي أنت بتشوفها أو بتراقبها مؤخراً حتى بتصميم الأزياء دخلت الكوفي الفلسطيني ضمن عروض الأزياء. هاي سردية نحن بنحكي عنها. أنا تقصدت أنه يكون أحد الثياب اللي بقدم فيها العروض من فوق لتحت كلها الكوفية الفلسطينية وما إلى هنالك. أهمية الحكاية حقول لك إياها بحكاية. لما إجا المستعمر واحتل أمريكا، ما كان مكتشف، كان مستعمر. صحيح. قتل الناس، أخذ الأرض، سلبهم هويتهم، سلبهم حريتهم. فقام بيوم من الأيام إجا هيدا المستعمر ووقف قدام أحد أهل الأرض الأصليين وقال له هاي الأرض بدك تتركها، صارت ملك الحكومة. فبيقوم برد صاحب الأرض لعيونه سود كبار وشعره أسود وبشرته ميلة على الحمار وبعده زنده قاسي وقوي، بيقول له إذا كنت أنت صاحب الأرض فوين حكاياتك؟ وين قصصك عن هيدي الأرض؟ اللي بيمتلك الأرض بيمتلك حكاياتها، واللي ما بيمتلك حكايات قد ما عربد طلع ونزل ولا ممكن أنه يمتلك الأرض. نحن نمتلك حكايات الطيون، العشبة اللي بتشفينا، والزيتون، العشبة اللي بتروينا بزيتها. نمتلك حكايات البحر والشط، نمتلك حكايات زهر الليمون وزهر اللوز. نحن لأنه بنمتلك هيدي الحكايات نحن بنقدر نضل ممسكين بأرضنا. بس غيرنا اللي اعتدى ما امتلك حكايات الأرض. عند أول صاروخ بعبي شنطه لا يمتلك الحكايات ولا يمتلك الثقافة. وأحد تعريفات الثقافة بيقول أن الثقافة هي الكل المجتمعي المؤلف من العادات والتقاليد والطقوس والرموز والتي ترافقنا منذ ما قبل الولادة إلى ما بعد الوفاة. وهذه الثقافة وهذه الحكايات رافقتنا منذ كان هناك فلسطين.
ومش بوقت ما كان في هذا العدو الطارئ على هذه الأرض، يعني من 70-76 سنة لهلأ. فلذلك لا يحمل هذه الحكايات، صح. ولذلك نحن من نحمل هذه ولكن الحكايات. لا يمكن للثقافة أن تكون ثقافة دون اشتباك. صحيح. ولا يمكن للفن أن يكون فن بدون اشتباك. أنا أحاول دايما أنه أرفق عباراتي بلفظ ومصطلح الفنان المشتبك. الفنان المشتبك. ليش؟ باسل الأعرج الله يرحمه حط عبارة المثقف المشتبك. أنا شو بدي فيك مثقف قاعد ورا مكتبك؟ أنا شو بدي فيك مثقفك بتخاف تواجه بالكلمة؟ أنا شو بدي فيك؟ وأنا فنك شو بدي فيه إذا ما كان عم يوقف مع الحق وقت الحاجة للحق، وقت النصرة؟ كل علمك، كل شهاداتك، كل مسرحك، كل أفلامك، كل كاميراتك، إذا ما وقفت بهيدا الموقف مع الحق أنت ما بتسوى شيء. لذلك نحن ببرومو سردية عز قلنا أنه المحتوى الدموي خلقه الأبطال في الميدان، المحتوى الذي خط بالأحمر القاني، ولكن أتت أيدي تشبه أيديك، ألحان، نوتات، موسيقى، حكايات، انتشلت هذه السردية من بين الركام، من بين الردم، من بين الغبار، وأوصلتها إلى من يجب أن تصل إليه. عملت هيك وعملت أكثر من هيك. سخرتي وسائل التواصل الاجتماعي التي تنشطين عليها لغزة حصراً. ولهذه القضية حصراً، حتى أنه نهار تخرجك لم تقوي، لم تجرؤي، ما بعرف، ما كان عندك الجلد، ما أنت بدك تقولي التعبير، يمكن عم يكون التعبير، لتحتفلي بنيل شهادة الدكتوراه. أنت دكتورة سارة قصير. لم أحتفل بعيد الأم، لم أحتفل بعيد المرأة. جاي العيد ونحن على البواب، لن أحتفل بالعيد ولن يكون هناك ثياب جديدة لي ولأولادي. ليش؟ ما وقفت بس على الدكتوراه، لأنه ولا ممكن أنا أكون عن جد داعمة بحق إذا أنا عم بخون. أنا بالنسبة إلي ما بقدر، غيري بيقدر، أنا مني قادرة، ما بقدر انشر. أنا يوميا عندي عشرات، مش صحيح. يوميا، بشهر رمضان عندي عشرات المهرجانات والسفرات. بكل فترة من 7 أكتوبر عندي نشاطات كتير. صح، عم بعيش حياتي، ما رح توقف الحياة، بس أقل شي بعمله على السوشيال ميديا إنه ولا شي يطلع يكون مش مراعي مشاعر أهل غزة. هل هو من باب عم تحكي عن قصتك مع جنوب وأنت من جنوب لبنان، هل هي تماهي؟ هل هي مشاركة بالمعاناة؟ هل هي أيديولوجية مشتركة؟ كلهم. مما ينبع هذا كلهم نحن متماهيين، مشتركين بالمعاناة، بس الأهم من هيدا كله نحن اختبرنا النصر، واللي بيختبر النصر بيكون عنده يقين فيه. منشان هيك لما منشوف إنسان موجوع بس عم بيقاتل كرمال النصر، نحن منوقف حده ليحس بنفس الطعم اللي نحن حسيناه بعد تحرير 2000. واللي بدوق النصر ولا ممكن بقى يرضى بطعم الذل والعبودية. أنا بستغرب من بعض الناس اللي بيجي بيقلك إنه مهما على كان شو. الثمن، يعني طبعا مهما كان الثمن وأنت تدفعين هذا الثمن ونحن ندفع هذا الثمن. بكربلاء الكل استشهد. صحيح. وهيدي قالها الأمين ونحن منقولها. بكربلاء الكل استشهد، نحن بلبنان لو بده يكلفنا كلنا نستشهد. يعني لا تسقيني كأس الحياة بذلة، بل فاسقيني بالعز كأس الحنظلي. ولو كان شو نفع أنا ضل عايشة ولادي من بعد يعيشوا الذل؟ القصة مش قصة هلأ آنية. أنا ما في نظر على أهل غزة اللي عم بيعانوا، نحن ما عانيناه، ولكن بعقيدتي، برأيي، باللي عشته، باللي شفته، لو بده يروح بعد الكرمال هالأرض 1,000,000 شهيد مثل ما صار بالجزائر، و2,000,000 شهيد، لو يمكن ما بقى يبقى على أرض غزة إلا عديد يعد. هيدا الشيء اللي لازم يصير كرمال تتحرر الأرض. تستحق فلسطين هالدم، كرمال ولادنا من بعدنا ما يكونوا مذلولين، مش كرمالنا نحن. ورح تجي الأجيال ورح ترجع تكمل، ورح منشوف إنه اللي دفعناه دم ما راح خسارة. بس كل واحد بيبقى هو طاقته، هو قدرته، هو عقيدته. بس العقيدة هي اللي بتوصل للطاقة والصبر، مش العكس. تأثيرك لم يقتصر على دولنا، على هذه الدول النامية. أكيد بنصك الافتراضي قدرت توصل لكل الناس، بس حتى أنت كنت حاضرة جسديا مثلا بديسمبر تقريبا، بعد شهرين من بداية 7 أكتوبر أو شهرين ونص، بكنيسة البابا فرانسيس بروما. قمت بتلاوة سورة مريم، وتلاوتي قصة تتعلق بالسيدة مريم وابنها عيسى عليهما السلام، مع تلاوة قرآنية كما قلت.
على أمل أن يتحرك المجتمع الآخر، وقلت: ألم يكن المسيح بن مريم فلسطينيا؟ ألم يولد المسيح في أرض فلسطين؟ ألم يدمر الوحوش الصهاينة كنائس غزة؟ كنت تخاطبين هذا الجمهور الذي للوهلة الأولى هو آخر. ما كان الغرض من ذلك؟ نحن لما بنحمل قضيتنا بنحملها معنا وين ما كان، مش بس بالمنطقة. يعني في ناس لما بتسافر بتنعزل عن أرضها، بتنعزل عن قضيتها. أنا ما بقدر أعمل هيك. أنا وين ما كان بدها تكون قضيتي حاضرة معي. فلما رحت ودعوني أن يكون أنا بكنيسة البابا فرانسيس، كان المطلوب بس أنه أنا أقدم عرض حكواتي بإطار معين. أنا اخترت أن تكون الحكاية هاي، واخترت أن تكون السيدة مريم عليها السلام ابنة هذه الأرض، والسيد المسيح ابن هيدي الأرض. هن عنوان الحكاية. ليش؟ لأنهم بكفي معايير مزدوجة. صحيح. بكفي والجمهور الأوروبي كان ريليت أكثر، يعني يستطيع أن يتماهى أكثر مع ما تقولين، وهيك تقدر تخاطبيه وتدغدغي له يمكن. فعلا، وهيدا صار. هيدا اللي صار. كان في تعاطف جدا كبير، كان في قهر وحزن كتير كبير. بس اللي بيقهرك إنه إيطاليا إذا بدي روح بالخصوص مؤخرا تراجعت عن دور الثورة اللي كلنا بنعرفه. إيطاليا كل عمرها مناصرة، أوروبا الغربية بشكل عام تراجعت. فأحد الإيطاليين قال لي أنا I'm shame، إنه أنا عار علي إنه أنا إيطالي. لهالدرجة كانوا مزعوجين من حكومتهم، من اللي عم تعمله وما عم توقف. 1789 بفرنسا، الثورة الفرنسية ب 1789 كمان. ما هي المعايير التي هيك نظرت لها؟ وأين فرنسا الآن؟ دائما نأسف يعني على هذا الأمر. بالعرض الفلسطيني الدافئ في ليالي روما الباردة، حملت معك الكوفية الحمراء من بيروت وأخبرتهم عنها وعن صاحبها، ولماذا هذه الرسوم على الكوفية التي كنت تعتمرين إذا صح التعبير. أخذت معك الزعتر الذي وصل من نابلس مع زيت الزيتون من جنوب لبنان، وجعلت كل من كان حاضرا أن يشتم رائحة هذا الزعتر وأن يتذوقه. وقلت لهم: هل عرفتم الآن لماذا طبعا نموت من أجل بلادنا؟ صح، فعلا انت عم تحكي هيك وانا يمكن هيك دمعتي رح تنزل. هقول لك شغله دكتور حسن. لما رحت على إيطاليا بالسفرة الثانية، كان واصلني قبل بفترة زعتر من نابلس قبل 7 أكتوبر. وبتعرف كيف واحد بيكون واصله هدية كتير غالية، فبصير شمي لمي يعني. أيوة. يعني كنت هيك دوق شوي من الزعترات وخبيهم. حسيت إنه هاي السفرة لا، لازم طلعهم معي. طلعت زعتر ونزلت من الضيعة زيت زيتون، وأخذت الخبز العربي تبعولنا، ورحت وأخذت معي الكوفية الحمراء عمدا لأنها ترمز إلى المقاومة داخل فلسطين. الكوفية الرمادية الأبيض والأسود هي الكوفية العامة بكل البلاد. صحيح. العربية، ولكن هيدي هي التي بيلبسها حبيب قلوب كل الجماهير، أبو عبيدة. علشان هيك أخذتها معي، شرحت لهم عنها والخطوط والرسمات اللي عليها، وصارت الأسئلة تنهال. طب كيف؟ طب ليش؟ كيف عايشين؟ كيف الأمور؟ كيف صرت أحكي على قد ما بقدر، إنه الله يعيني إني أحكي. بس الحكي ما كان مؤثر مثل لما فتحت طبعا كيس الزعتر والله مرقته عم ناخيرهم هيك. وكنت أخذي معي كيس زهوراتنا الأرض اللي منشيلها، الأعشابنا الأرض. كنت مرقتها هي عملوا بالإنجليزي أكيد، الله شو هيدا، شو هالريحة. شلت لهم الزعتر والزيت ودوقتهم إياه. ما تتخيل، صار الزعتر على مدة 5 أيام هو ملك سفرتنا. يعني يجيبوا لنا الباستا يشيلوا هالزعتر ويرشوا على الباستا، يجيبوا لنا الأكل الخضرة يشيلوا هالباستا ويحطوا عليه، عفوا يشيلوا الزعتر ويرشوا. اللي داقوه بقيوا ساعات عم يحكوا فيه، شو هو هيدا وكيف تعملوه وكيف. طيب هيدا الشيء لما داقوه هذا غيض من فيض ما يجعلنا نتمسك بهذه الأرض. صحيح. طبعا. صحيح. أمر يحاكي الحواس، يحاكي الوجدان، وما يحدث يحاكي الضمير. وأنا كفنانة يعني شغلتي ألعب عهول، مش شغلتي بس أقعد أحكي. سرديتي لتكون أقوى برفقها بالشم والذوق، أحسنت، واللمس والعين والسمع. تدغدغين هذه الحواس طبعا. ودغدغة هذا الحواس هو الباب للدخول يمكن إلى الضمير. صحيح. للدخول إلى الوجدان. وقضية غزة هي قضية وجدانية، قضية تحاكي الضمير. كثر سارة هم صانعو محتوى
كثر هم الممثلون، الحكواتيون، المخرجون، الأساتذة الجامعيون اتسترا. ولكن ليستحق الشخص لقب مؤثر يجب أن يناصر القضية من خلال تمثيلك، من خلال حكاياتك، من خلال إخراجك، ومن خلال أثرك على تلاميذك. قدرت تنسجي سردية عز، وأنا كتير بشكرك على حضورك معنا. مشان هيك رح أختم وأقول لك الشنطة اللي شايفينها ورا طلابي قد ما بحكي بكل ما فوت على الصف بالجامعة عن فلسطين، آخر نهار من السمستر من الفصل قرروا يهدوني هدية، فجايبين لي هيدي الشنطة حلو. لحتى ترافقني من بدايات الحرب لليوم. وإن شاء الله بتكون كل القضايا المحقة مرافقتك على طول وتكوني صوتها. بشكرك شكرا جزيلا سارة قصير. شكرا على السردية اللطيفة، شوف عصيان بيقلب الواحد على السردية اللطيفة والمليانة عز. جعلتها ألطف. شكرا لك.